السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة جديدة وسهلة وبسيطة لعمل صندل للبيبي أو لكلوك للبيبي من غير ما ياخد مننا وقت ولا مجهود ولا تفكير كتير. هستخدم لونين من الخيط، هستخدم اللون الأصفر واللون الأحمر، وطبعا ينفع أولادي أو بناتي وممكن نعمله كمان لسن أكبر، مفيش مشكلة. الخيط بتاعنا النهاردة خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم زي ما احنا شايفين، والمقص وإبرة التنظيف طبعا للتنظيف. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة نبتدي نعملها قاعدة الكلوك أو الصندل بتاعنا. هلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده، بدخل بالإبرة بتاعتي ألف الخيط وأخرج طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي أكون مجموعة من السلاسل بسم الله الرحمن الرحيم عشان نبتدي نعمل سلسلة. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. انا هعمله طبعا مقاس صغير، فمش يعني مش هزود عن كده عدد السلاسل بتاعتي. هسيب 1 2 3 وهدخل في رقم 4 اشغل كمان 2 عمود بلفة، لان طبعا القاعدة بتاعتي بتكون بغرزة العمود بلفة. طيب بنشغل العمود ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف لفة واحدة، وجاية طبعا من مسمى العمود ان هو عمود بلفة واحدة، يعني بلف الخيط على الابرة مرة واحدة. اصبح كده معايا حلقتين، الحلقة الاساسية واللفة اللي لفتها. بسيب زي ما اتفقنا 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل في الباك لوب الحلقة الخلفية من السلسلة. هلف الخيط وهسحبه وهخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2 1 2، اتبقولي 2، بلف الخيط واخرج من 1 2 زي ما احنا شايفين. في النهاية بتبقى عندي حلقة واحدة على الابرة، وده طبعا لازم تكون موجودة معايا لغاية ما اخلص الشغل بتاعي. تاني في نفس الفراغ بتاعنا بيكون معايا حلقة، بلف الخيط بيكون عندي كده حلقتين في نفس الفراغ، هو بدخل هلف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين. في اول سلسلة اشتغلنا كده بالشكل ده 3 عمود بلفة. صحيح احنا اشتغلنا مع بعض 2، بس ما تنسوش الثلاث سلاسل اللي احنا سبناهم بنعتبرهم اول عمود بلفة معايا في نفس الفراغ. وفي نهاية الدوران بتاعي او الراوند بتاعي كله هشتغل كمان في نفس الفراغ ده كمان 3 عمود بلفة. طيب هنشتغل بقى على ال8 سلاسل اللي جايين، كل واحدة فيهم عمود بلفة واحد كده، 1 عمود، والسلسلة اللي بعدها 2، واللي بعدها 3، واللي بعدها 4 5 6 7 8. كده اشتغلت على 8 سلاسل، 8 عمود بلفة فوق كل فراغ مرة واحدة بس. بقيت لي السلسلة الأخيرة من ال13 طبعا اللي احنا اشتغلناهم. هشتغل في السلسلة الأخيرة دي 6 غرزة عمود بلفة، ولما بشتغل في فراغ واحد باخد الحلقة الخلفية مع المطب اللي في الخلف عشان السلسلة بتاعتي ما تتشدش معايا قوي. كده 1، تاني في نفس الفراغ 2، تاني في نفس الفراغ 3 4 5 6. كده اشتغلنا في الزاوية دي 6. طيب هنروح بقى دلوقتي تاني، هرجع زي ما احنا شايفين ده كده اول عمود في ال6 فوق ال8 اللي كانوا من الطرف الجهة التانية. هشتغل على كل عمود فيهم في الجهة التانية قصاده على طول عمود زيه بالظبط. بصوا بقى خيط البداية انا بجيبه معايا ايه بردك على الابرة وانا بشتغل، يعني جنب ايه حرف الفي. كده 1 2، كل عمود قصاده عمود زيه بالظبط 3 4 5 6 7 8.
اصبح كده اشتغلنا 8 قصاد 8. هيتبقى لي الغرزة الاخيرة وهي طبعا الزاوية التانية. هشتغل كمان فيها في نفس الفراغ اللي احنا اشتغلنا فيه التلاتة الاولانيين كمان 3 عمود بلفة، بحيث ان انا كل زاوية عندي تكون فيها 3 عمود بلفة. كده 1 2 3، وبيكون خلص الراوند بتاعي. بقفل بقى في تالت سلسلة ارتفاع كده 1 2 1 2 3 اهي، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. كده بيكون الراوند الاول بتاعي خلص. وعلى فكرة بالنسبة للمقاس اللي بنعمله النهاردة هو مقاس البيبي، ما بنعملش اكتر من سطرين، لكن طبعا لما بنيجي نشغل الشكل البيضاوي شرحته معاكم في فيديو خاص بيه. وطبعا اللي حابب يعرف طريقة التزايد في الشكل البيضاوي بطريقة اكبر يعني هتكون ازاي، اتمنى طبعا الفيديو ينول اعجابكم. في نفس المكان اللي انا واقفه فيه طبعا انا عندي هنا الزاويه اللي على اليمين فيها 6 اعمده، والزاويه اللي على اليسار فيها 6 اعمده. فوق الزاويتين في كل عمود فيهم بشتغل فوقيه في السطر دوت بشتغل تزايد. يعني ايه يا رندا؟ يعني انا عندي دلوقتي الزاويه فيها 6، هشتغل فوق كل عمود من ال6 دول مرتين، يعني بشتغل 12 عمود بلفه على اليمين، والستة دول بشتغل فوقيهم مرتين. فوق كل عمود فيهم بيكون عندي 12 على اليسار. طيب ال8 دول وال8 دول هيكون ايه نظامهم؟ يعني مصيرهم ايه؟ بشتغل فوق كل عمود منهم عمود بلفة واحد زيهم بالظبط. طيب احنا طبعا عشان نشتغل عمود بلفة لازم ارتفع ارتفاعه 1 2 3، وهعتبر طبعا الثلاث سلاسل دول هم اول عمود بلفة موجودين عندي، وهدخل تاني في نفس الفراغ هو واشغل كمان عمود بلفة. هيقابلني العمود رقم 2 اللي احنا طبعا كنا شغالينه تحت اللي هو من الزاوية، هشتغل فوقيه مرتين كده 1، وتاني في نفس الفراغ 2، تالت عمود، وهتكون الزاوية بتاعتي دي كده خلصت. وبقية الزاوية هنشتغلها امتى؟ في نهاية الراوند بتاعنا، لان طبعا احنا اخر 3 اعمدة عملناهم في نهاية الراوند اللي فات. يبقى العمود رقم 3 بشتغل فوقيه عمودين، 1 2. بعد كده ال8 اعمدة الجايين هشتغل فوق كل عمود منهم عمود كده 1 2 3 4 5 6 7 8. هيقابلني ال6 اعمدة دول بشتغل فوق كل عمود منهم مرتين. يبقى كده اول عمود من ال6 1، تاني في نفس الفراغ 2، وتاني عمود 1، تاني في نفس الفراغ 2، تالت عمود 1 2، رابع عمود 1، تاني في نفس الفراغ 2، رقم 5 عمود 2 في نفس الفراغ، رقم 6 والاخير في الزاوية 1، تاني في نفس الفراغ 2. اصبح كده مش باقي عندي غير اني اشتغل على ال8 اعمدة دول 8 زيهم، وفي النهاية هيقابلني 3 هنا هنشتغل فوق كل عمود منهم مرتين. يبقى كده 1 2. كده اشتغلنا 8 عمود. هلاقي ال3 اعمدة بتوع الزاوية بشتغل فوق كل واحد فيهم مرتين كده 1، وفوقيه كمان مرة يبقى 2، والعمود رقم 2 اهو 1، تاني في نفس الفراغ 2، والعمود الاخير والتالت طبعا 1 2. وبكده بنكون كملنا طبعا 12 عمود فوق 6 عمود في الزاوية التانية اللي احنا شايفينها دي. 1 2 في تالت سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلق زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو زي ما احنا شايفين. طيب احنا بقى عايزين بقى نفصل الخيط بتاعنا ده. وهبتدي ان انا ايه اوصل خيط باللون التاني
ولو حابين تعملوه بلون واحد بس مفيش مشكله. بجيب الخيط بتاعي بقفل عقدة بداية، بس طبعا انا مش هقفل العقدة دلوقتي. انا هشتغل فين؟ هنشتغل عند العمود اللي في المنتصف ده، يكون ايه بدايتنا. لا احنا عايزين نبتدي. بصوا يا بنات، انا عندي هنا الزاوية فيها 12، بدايتي اهي والنهاية هنا، عايزة اخد منهم 6. نشيل 2 4 6. طيب هنبتدي هنا واحدة واحدة اهو، بشيل 2 من هنا و2 من هنا، 1 2 3 4 5 6. يبقى احنا هنا تبقى بدايتنا هنا، بس الماركر عشان ما نتلخبطش، لاني انا كل ما اعد انسى المكان اللي انا وقفت عنده. هشيل من هنا 1 2 3، والماركر بتاعي هيكون هنا في رقم 4. بردك من الزاوية التانية شيل 1 2 3، والماركر بتاعي هيكون هنا، ونعد مع بعض عدد الغرز. ادي 1 2 3 4 5 6 كده مظبوط. انا عايزة 6 غرز يكونوا في مقدمة الصندل او في مقدمة اللكلوك. الله اكبر، الله اعظم، والعزة والدوام لله. هنصلي ونرجع تاني. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده زي ما احنا شايفين، بعد طبعا ما حددنا المكان بتاعنا، انا لضمت الابرة التنظيف بتاعتي، ودخلت بس الخيط بتاعي الزيادة دوت تحت ايه الغرز، تحت حرف الفي للغرز بتاعتي كلها، بحيث يكون الشكل بتاعنا نظيف زي ما احنا شايفين. طيب هنبتدي من المكان ده، من بعد ايه الزاوية. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على بالشكل ده. هدخل فين بقى؟ يعني انا دي غرزة الزاوية مش هشتغل فيها، شايفينها يا بنات؟ بعد غرزة الزاوية انا عندي ايه الغرزة اللي بعدها في حرف الفي، عندي حلقة امامية وحلقة خلفية. انا هسيب الحلقة الامامية وهدخل في الحلقة الخلفية اللي هي الباك لوب من السلسلة، واسحب الخيط بتاعي، بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة بتاعتي زي ما احنا شايفين. طيب الغرزة الاولى احنا هنشتغل بقى في المرحلة اللي جاية. بامكانك تغيري نوع الغرز اللي انت عاوزاها، ممكن تشتغلي بغرزة العمود بلفة، وممكن تشتغلي بغرزة الحشو، وممكن تشتغلي بغرزة النصف عمود. انا شايفة عشان هو لكلوك صغير احنا ممكن نشتغل ما بين غرزة الحشو وغرزة النصف عمود، وخلينا خير الامور الوسط. هنشتغل النهاردة بغرزة النصف عمود، لكن انتوا طبعا تقدروا تبدلوا في الثلاث غرز اللي قلت لكم عليهم، لان هما ممكن يكونوا مناسبين للمقاس الصغير. هرتفع 1 2، وهدخل طبعا هعتبر السلسلتين دول اول عمود نصف عمود معايا، وبعد كده هروح للسلسله اللي بعدها وابتدي اشتغل غرزه نصف عمود. طرف خيط البدايه بخليه معايا في ظهر حرف الفي بحيث ان انا اخفيه معايا. طيب بشغل غرزه النصف عمود ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده، بيكونوا حلقتين. هدخل في الحلقه الخلفيه وما ننساش، وبيكون معايا طرف الخيط اللي انا بخفيه معايا، الف الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من الثلاثه 1 2 3. تاني بكرر، بيكون معايا حلقة، بلف الخيط بيبقوا حلقتين. هدخل في الباك لوب الحلقة الخلفية من السلسلة، الف الخيط واسحبه تاني واخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج ايه منهم الثلاثة على بعض، واكمل بقى الراوند بتاعي كله غرزة نصف عمود لغاية ما بوصل فين؟ لغاية ما بوصل للماركر التاني اللي هو طبعا الغرزة اللي قبل الماركر التاني، بنفس الطريقة. وبكرر تاني معاكم غرزة النصف عمود، بيكون معايا حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بيبقوا حلقتين. بدخل بقى فين؟ بندخل في الحلقة الخلفية فقط، بنسيب الأمامية بتكون بارزة قدامي زي ما احنا شايفين في المكان ده. هلف الخيط واسحبه واخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منه، هلف الدوران بتاعي كله كده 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 لغايه ما اوصل للغرزه اللي قبل ايه الماركر بتاعي، وبعد كده هرجع لكم. بصوا بقى احنا ليه اشتغلنا في الحلقه الخلفيه. لو جينا طبعا عدلنا اللكلوك بتاعنا كده، هنبص نلاقي الحلقه الاماميه اللي احنا سبناها بارزه لتحت هنا، وطلعت لي الشغل بتاعي لفوق، يعني عدلت لي شكل ايه اللكلوك او الصندل زي ما احنا شايفين. هكمل بقى بغرزه النصف عمود، يعني 1 هاف دبل كروشيه في كل غرزه، وبعد كده هرجع. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين دي اخر غرزه هنشتغلها في الراوند بتاعي. دي طبعا مكان الماركر خلاص مش هشتغل فيه، مش محتاجه خلاص الماركر، عرفت خلاص الاماكن بتاعتي. طيب انا كده يعتبر عملت خلاص تأسيس اللكلوك او الصندل بتاعي زي ما احنا شايفين، حاجة عسل خالص وطعمة جدا زي ما احنا شايفين. هنرتفع ازاي يا بنات؟ هرتفع بقى سلسلتين، 1 2، هعتبرهم اول غرزة نصف عمود في الفراغ بتاعي الاول هنا،
وهدخل بقى في الغرزة اللي بعدها. يعني انا ارتفعت فوق النصف عمود الاول، ارتفعت فوقيه السلسلتين، هروح بقى لكل فراغ يقابلني واشتغل غرزة نصف عمود زيها بالظبط زي ما احنا شايفين، بس تحت حرف الفي كامل. يعني انا عندي هنا فراغ وحرف الفي كامل على الابرة، الفرونت لوب والباك لوب، الحلقة الامامية والحلقة الخلفية من الغرز. بشتغل غرزة نصف عمود هاف دبل كروشيه فوق كل فراغ يقابلني لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. برتفع سلسلتين وارجع تاني اشتغل سطر تالت، يعني هشتغل السطر دوت وهشتغل كمان سطر تالت بعد منه، وارجع لكم نشوف هنكمل مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني بالشكل ده. انا اشتغلت 3 سطور بعدكم، مش 2، يعني اصبح العدد معايا اجمالي كده 4 سطور زي ما احنا شايفين. طيب كده هنقفل بقى الخيط باللون الاصفر، انا خلاص بقى ايه مش محتاجاه. وابتدي اسحبه من الابرة بالشكل ده وبإبرة التنظيف. ببتدي ادخله تحت الغرز بتاعتي تحت حرف الفي لغاية ما اتأكد ان انا خفيته، وفي نفس الوقت ما يفكش مني خالص. ثم بوصل لمسافة كافية تأمن لي شغلي. هاجي بقى دلوقتي احنا كده عملنا تقريبا الصندل بتاعنا او اللكلوك بتاعنا زي ما احنا شايفين. بيبقى لي او بيتفضل لي ان انا خلاص هقفل بقى اللكلوك بتاعي كده بالشكل ده. طيب فاضل لنا فاضل لنا بس ان احنا نعمل شكل بسيط بغرزة المنزلقة. ابتدي من بداية الشغل بتاعي هنا اسحب اللون الجديد، هرتفع سلسلة وهدخل تحت كل غرزة عندي اعمل غرزة منزلقة. بدخل الف الخيط واخرج من تحت الغرزة ومن الحلقة كمان اللي عندي على الابرة بالشكل ده، وغرزة منزلقة فوق كل غرزة من الغرز اللي بتقابلني دي زي ما احنا شايفين. نعدل بس الشغل بتاعنا، عايزين حرف الفي يبان قدامنا اهو لغاية طبعا ما بلف الدوران ده كله وبنزل على الغرز بتاعتي هنا، وبمشي كمان على المكان ده وبمشي كمان على الغرز دي بغرزة المنزلقة. هلف الدوران بتاعي كله وارجع كده بكون وصلت. طبعا بصوا انا لفيت الجزء ده كله زي ما احنا شايفين بغرزة المنزلقة، وصلت للمكان ده هعمل غرزة منزلقة وبعد كده عدة سلاسل، مجموعة سلاسل 1 2 3 4. مجموعة السلاسل دي بتكون على قد الزرار اللي انت هتحطيه للكلوك. 5، نعمل كمان واحدة يبقى 6، وهنزل هنا تاني وهعمل كمان منزلقة، وفوق كل غرزة عندي همشي ب2 منزلقة، لان عندك غرزة النصف عمود بيكون ارتفاعها سلسلتين، فلازم نمشي على حسب الارتفاع بتاع الغرزة اللي احنا ماشيينها، لان احنا كده ماشيين بعرض الغرزة. كده وصلت لبداية اللكلوك بتاعي. همشي هنا اهو منزلقة، ابتدي بقى هنا في المكان ده هقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة طبعا احنا ارتفعناها. والخيط طبعا الزيادة دوت كله انا بدخله طبعا بخفيه داخل الشغل بتاعي، لكن مش هطول عليكم، هنعتبره هو حتى الزرار بتاعنا بالشكل ده. بجيب بقى هنا بركب هنا الزرار، بيكون طبعا هنا فيه زرار او اي فص عندك او اي حبة لولي، وبنجيب الزرار بنقفله في المكان ده زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. بيكون اللكلوك بتاعي بالطريقة دي بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طريقة سهلة جدا وبسيطة ما فيهاش اي تعقيد، فكرة جديدة جدا
سهلة وبسيطة زي ما احنا شايفين. هو عبارة عن صندل، بيكون طبعا الأصابع من هنا خارجة، وبتكون طبعا رجل البيبي أو قدم البيبي في المكان ده زي ما احنا شايفين. دي كانت فكرة اللكلوك بتاعي النهاردة، أتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.